سلام البنات، مرحبا بكم فيديو جديد. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم عصير بطريقه مختلفه كيجي لذيذ ومنعش. غادي نحضروا اول حاجه سيتروناد، عاد من بعد غادي نضيفوا المكونات الاخرين. بالنسبه للمكونات ديال السيتروناد غادي نحتاجوا كاس ديال العصير ديال الحامض مع كاس ديال السنيده. الكميه ديال السنيده والعصير الحامض يكونوا قد هنايا قشور ديال الحامض اللي عصرنا. اول حاجه غادي نجيب كاسرونه، غادي ندير فيها قشور ديال الحامض، غادي نضيف العصير ديال الحامض. كما قلت لكم الكميه ديال السنيده والعصير يكونوا قد يعني الا درتو زلافه ديال العصير ديروا زلافه ديال السنيده. هنايا من بعد ضفت السنيده غادي نحرك المكونات مزيان وغادي نديرهم فوق البوطه حتى يغلى. من بعد ما غلاو المكونات كنحصلوا على سيتروناد، غادي ناخذ صفايه وغادي نصفيه. كما كتلاحظوا كيكون هذا هو الشكل ديالو. من بعد ما نصفيه غادي نحتفظ به في شي قرعه وغادي نخليه في الثلاجه حتى يبرد مزيان. ممكن انكم توجدوا هذا السيتروناد ليله قبل او لا ممكن تخليوه غير ساعه على الاقل باش يبرد مزيان. عاد من بعد نضيفوا المكونات الاخرين. هاد العصير كيجي لذيذ بزاف ومنعش، كيستحق انكم تجربوه، واللي عزيز عليه الحامض غادي يعجبو هاد العصير بزاف. هنايا من بعد ما برد السيترونات كيكون على هاد الشكل. عندي هنايا نص سطرو ديال الماء يكون بارد، 2 حبات ديال الموز مقطعين، حبه ديال لافوكا مقطعه و2 كيريات. ندوزو للطريقه. اول حاجه غادي ناخذ مولينكس، غادي ندير فيه هاد السيترونات. كما كتشوفوا القوام ديالو راه كيكون ثقيل شويه حيت هو مركز ديال الحامض. غادي نضيف قطع ديال الموز وغادي نضيف لافوكا، غادي نضيف 2 كيريات. ممكن تعوضوهم بالجبن الا كان متوفر، كيبقى حسب رغبه والمتوفر. كما ممكن انكم تضيفوا سنيده. انا هنايا اكتفيت بسنيده اللي درت في السيتروناد. بالنسبه للماء ايضا ممكن ديروا من السيترو حتى الاترو على حسب الكميه اللي بغيتو. من بعد غادي نطحن المكونات كاملين. من بعد ما طحنت المكونات مزيان كيكون هذا هو القوام ديال العصير. كما كتلاحظوا كيكون ثقيل واكيد كيكون لذيذ، المذاق رائع. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديال لافوكا والحامض. كيجي لذيذ بزاف ومنعش. كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش الاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم الجديد، وايضا ما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم.